حاجة اللي وقع لينا فيها اختلاف هي انها فاش قربنا ال mariage طلبت ليها الصداق 20 مليون، حاجة طبيعيه. خوكم قلت لها ما يمكنش انني نضيع راسي 20 مليون، الا بغيتي تدي شي واحد beau gosse. قالت لي كيفاش beau gosse؟ واش انت كتسطع عليا؟ وهذا قلت لها عادي، غتدي راجل غتعطيني 20 مليون، نهار نولدو وليدات، يقدروا يكونوا جوج وليدات، يقدروا يكونوا ثلاثه، انت اللي غتطلبي فيهم الصداق غالي. قلت لها عادي، غتردي رزقك. اللي كيدعي براسو beau gosse يعني، وكيقول لها الا بغيتي دي راجل خصك تعطي 20 مليون. يعني اول حاجة هو كيعتبر راسو راجل، دابا راجل طالب صداق 20 مليون، يعني راجل طالب صداق 20 مليون. ما فهمتش انايا، والله ما فهمت، والله ما بغاش تفهم ليا، ما بغاش تدخل ليا العقل ديالي. راجل طالب صداق 20 مليون، يعني هو طالب 20 مليون. لا يا حول ولا قوة إلا بالله. ما شنو مرا شارية راجل، يعني مصاب هذيك ديال نعس نعس فيق فيق جلس جلس، فهمتي؟ مصاب تكون هذه، ولكن ما لا حول ولا قوة إلا بالله. وعاد كيدعي راجل وكيقول لهم عاد هاد ما فهمتش انايا هاد الناس اللي كيتابعوا بحال هاد الرعواني هذا.